السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله كتتم الدرس نتاع لي فونكسيون. شفنا في الفيديو السابق ديفينيسيون دي نوسيون تاع لا فونكسيون. دابا غادي نشوفوا بعض التمارين، بعض الامثله بلوتو التعريف نتاع مجموعه التعريف، يعني كيفاش تحددوا مجموعه التعريف. نشوفوا بعض الامثله باش نشوفوا كيفاش نحددوا لو دومون دو ديفينيسيون دي فونكسيون. قلنا لو دومون دو ديفينيسيون دي فونكسيون هو كيتكتب على شكل، دائما كنكتبوه على شكل. خلي هاد الامثله انفاس لكم. قلنا دائما دومون دو ديفينيسيون هو x appartient à R tant que f de x existe، يعني حتى هي appartient à R tel que هكا، يعني هاد f de x تكون صحيحه. هذا قلنا فيما يخص مجموعه التعريف. دابا شنو خصنا نديرو؟ الحالات اللي عندنا انترديت باش نحدو مجموعه التعريف، عندنا دي كا انترديت اللي خصكم تعرفوها. لي كا غادي نقولوا كا انتردي باش نفهمكم، لان عندنا دو كا انترديت، عندنا دو كا باش تعرفوهم مزيان. لو كا الاول هو لا ديفيزيون سور زيرو، يعني يكون عندك ديفيزي بار زيرو، يعني ما يمكنش نديفيزيو على صفر، هذا كما نقولوا لا يمكن. والحاله الزوج هو نتاع لا غاسين، يكون عندك ان نومبر نيجاتيف. كي شفنا في الفيديو نتاع الدرس وانا عطيتكم بعض الامثله في التحديد تاع مجموعه التعريف، قلنا دائما من يكون عندنا اون فونكسيون، تكون عندنا اون فونكسيون اللي غادي يكون عندنا فيها لو دينوميناتور يعني المقام، هذاك خصنا ديما نديروه يخالف الصفر. ومن يكون عندنا اون فونكسيون ايراسيونيل اللي كيكون فيها الجذر، هذاك الداخل الجذر ما يمكنش يكون نيجاتيف، يعني خصو يكون اكبر او يساوي الصفر. هذه خصكم تعقلوا عليها مزيان. لي دو كا اللي عندنا، يعني لو دينوميناتور غادي يكون يخالف الصفر، يعني ما يمكنش نديفيزيو بار صفر، سون دي كا انترديت، يعني لا يمكن اننا نديفيزيو بار صفر. ولو كا الزوج هو ان لو نومبر ما يكونش نيجاتيف اللي داخل الجذر. دابا غادي نباسيو باش نحلو هاد الامثله اللي عندنا. اول مثال عندنا f de x est égal 1 sur entre parenthèses x moins 2 fois x plus 3. في هاد الحاله كما كتلاحظوا عندنا دينوميناتور، هذاك المقام خصو يكون يخالف الصفر. هذه باش نحدو مجموعه التعريف. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نكتب المثال ديالي هنايا باش يبان. f de x égale 1 sur x moins 2 fois x plus 3. قلنا مجموعة دونك قلنا في هذه الحالة دي دو اف غادي تساوي لنا x appartient à R tel que قلنا المقام يخالف صفر، لو dénominateur différent de 0. x moins 2 fois x plus 3 est différent de 0. هادي باش نحلو باش نعرفو القيم تاع x الحقيقي اللي كتحقق لنا هاد لا فونكسيون، يعني مجموعة التعريف. دونك on va commencer par résoudre l'équation. résoudre l'équation لنحل المعادلة. هاد المعادلة x moins 2 و x plus 3 égale à 0. هاد المعادلة باش نحلوها دونك عندنا يعني x moins 2 est égal à 0 ou x plus 3 égale à 0 أو x est égal à 2 ou يعني أو x est égal à moins 3. دونك في هاد الحالة شنو عندنا لو دومون دو ديفينيسيون تاع هاد لا فونكسيون. غادي نكتبو دونك d de f est égal x appartient à R ما عدا 2 ناقص 3 sauf هاد لي دو نومبر، باش هادو هما لي دو نومبر اللي ما يحققولناش المعادله بلوتو، ما يحققولناش هاد لا فونكسيون. بالنسبه
التمثيل كتقدروا تمثلوه يعني باش قلنا كما قلت لكم في الدرس، كما سبق وشرت في الدرس انكم تقدروا تبينوا على شكل مجالات، مجموعه تعريف على شكل مجالات. في هذه الحاله كتاخذوا مستقيم عددي بحال هكا، قلنا مجموعه ار من ناقص ما لا نهايه حتى زائد ما لا نهايه، العدد الحقيقيه كامله هذه هي. عندنا العدد، عندنا ناقص 3 وعندنا 2. دونك شكون هاد المجموعه التعريفيه قال اعداد ار، يعني منا حتى ناقص 3. ناقص 3 ما غتكونش داخله، علاش؟ حيتاش ما كتحققلناش المعادله. والاعداد اللي كاينين ما بين ناقص 3 و 2، والاعداد اللي من 2 حتى ما لا نهايه. دونك في هذه الحاله كي غنكتب المجالات دي دو اف ايكال ناقص ما لا نهايه ناقص 3 قلنا ما داخلاش، اتحاد ناقص 3 2 اتحاد 2 زائد ما لا نهايه. هذه على شكل مجالات، مجموعة تعريف على شكل مجال. هذه مجموعة تعريف بالنسبة للمثال الأول. دابا غادي نمروا للمثال الثاني اللي كان عندنا، اللي هو f de x égale la racine carrée de entre parenthèses 2 moins x fois x plus 5. نكتبها هنايا f de x égale racine 2 moins x plus 5. قلنا حتى هذه حالة شنو قلنا في لي كا انترديت ولا لي كا امبوسيبل. هاد لو راسين كاري امبوسيبل انه يكون نيجاتيف. دونك شنو؟ دونك مجموعه التعريف اللي غتحقق لنا هاد لا فونكسيون هي دي دو اف ايغال اكس appartient à r tel que هذا 2 moins x fois x plus 5 soit différent plutôt soit supérieur ou égal à 0. Il faut qu'il soit positif. donc supérieur ou égal 0 يعني يكون موجب. هذا موجب، هذا اللي داخل خصو يكون عندنا بوزيتيف. في هذه الحاله هذه على شكل متراجحه. on va résoudre l'inéquation. حل المتراجحه. المتراجحه اللي عندنا هي 2 moins x fois x plus 5 supérieur ou égal à 0. هنا قلنا هذه signifie que 2 moins x égale à 0 et x plus 5 égale à 0. donc moins x est égal à moins 2 et x est égal à moins 5. donc x est égal à 2 et x est égal à moins 5. في الحالة نتاع المتراجحة خصنا نديرو لو طابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون تاع هاد المعادله اللي عندنا هنا، هاد المتراجحه، يعني باش نحدو المجال اللي غادي يكون عندنا موجب. دونك طابلو دو فارياسيون، جو بونس راكو ديجا شفتو طابلو دو فارياسيون بالنسبه للمتراجحات. هنا عندنا اكس، هنا ما لا نهايه، هنا بلس لانفيني. هنا القيم اللي عندنا نتاع اكس عندنا موان 5 وعندنا 2. هنا عندنا الحد الاول اللي هو 2 ناقص اكس، الحد الثاني اللي هو اكس بلس 5، والحد الثالث غادي يكون الجداء 2 موان اكس و اكس بلس 5. هذا هو جدول الاشاره. دونك عندنا لا فالور نتاع 2 موان اكس فين كتكون في القيمه 2 ناقص اكس، يعني في الزيرو، فاش كتساوي لنا زيرو يعني في 2. دونك هنا زيرو، هنا عاوتاني في هنا زيرو، و 2 موان اكس فوا اكس موان في لي دو، يعني هنا وهنا فيهم بزوج. دونك في هذه الحاله قلنا غادي نشوفو من الاخر باش نحدو الاشاره. هنا الاشاره نتاعنا فين كتكون الاشاره هنايا كتكون
قبل عكس إشارة إكس، عكس إشارة أ. هنايا قبل ما تعطينا الزيرو عكس إشارة أ، يعني تعطيك بلوس، وهنا بلوس. هنا عندنا إكس، هنا موان زان، موان ناقص واحد، دونك بلوس بلوس، هنا عندنا ناقص. هنا إشارة أ، هنا عكس إشارة أ. عاوتاني نفس الشيء، هنا عندنا عكس إشارة أ اللي عندنا هنا بلوس إكس، يعني هنا موان، وهنا عندنا بلوس، هنا بلوس. دونك غادي نشوفو الجداء. إكس فوا موان صافي موان، بلوس بلوس صافي ان بلوس، اي بلوس موان بلوس صافي ان موان. دونك حنا علاش كنقلبو حنا كنقلبو وقتاش كتكون هاد المتراجحه موجبه، هاد القيمه موجبه. فوقاش عندنا موجبه؟ عندنا هنايا في هاد المجال، يعني بالتالي دي دو اف غادي تساوي لنا، غادي عندنا ناقص 5 وعندنا 2، وبما انها متراجحه عندنا اكبر او يساوي 2، يعني غادي تكون المجال داخل. هذه هي مجموعة التعريف بالنسبة للسؤال الثاني. غادي نشوفوا المثال اللي عندنا الثالث، اللي هو على شكل عندنا إكس 3x أس 2، غادي نكتبو لنا نفصل لكم باش تشوفوه. f de x égale 3x au carré plus 1 sur x au carré moins 9. في هذه الحالة قلنا دائما من يكون عندنا الفوق راه موجب حيت راه عندنا أس 2، لتحت حنا عندنا المقام، حنا غرضنا بهاد لو دينوميناتور. دونك قلنا من يكون عندنا المقام لو دينوميناتور يكون ديفيرون دو زيرو. عندنا دو كا، دينوميناتور ديفيرون دو زيرو ديما من يكون عندكم على شكل كسر، دينوميناتور ديفيرون دو زيرو من يكون عندنا على شكل غاسين جذر، غادي يكون مداخل الجذر يكون موجب. هادو هما الحالات اللي عندنا. دونك هنايا في هاد الحاله غادي نقولوا دي دو اف égale x appartient à R tel que x au carré moins 9 soit différent de 0. Résoudre l'équation باش نعرفوا القيمة اللي غتحقق لنا هاد المعادلة. دونك x au carré moins 9 égale à 0. شنو بانت لكم هادي؟ x au carré moins 9 هادي متطابقة هما الثالثة، x au carré moins 9، 9 هو 3 au carré، دونك غتكتب على شكل x ناقص 3 x زائد 3 égale à 0. donc x moins 3 égale à 0 ou équation x plus 3 égale à 0. Donc x est égal à 3 ou x est égal à moins 3. Voilà. Donc هنا عندنا جوج القيم اللي هو 3 أولا ناقص 3. غادي نكتبوها directement d de f égale r ما عدا هاد لي دو كا، يعني هاد لي دو كا ما يكونوش داخلين. moins 3 et 3. هادي هي بالنسبة لمجموعة التعريف الثالثة. غادي نشوفو المثال الرابع والأخير اللي عندنا f de x égale، دونك شوفو في هاد المثال مزيان، la racine carrée x au carré plus x moins 6 x au carré plus 1. شنو بالكم في هاد المثال؟ هادي دالة هنا الفوق، هادي دالة لا جذرية الفوق، ماشي دالة حدودية، دالة لا جذرية، وهنا عندنا دالة حدودية. يعني في هاد الحالة مجموعة التعريف غادي يكون عندنا جوج تاع الحالات. علاش؟ حيتاش عندنا هنايا خصنا الجذر خصو يكون موجب، والمقام خصو يكون يخالف الصفر. دونك غادي الا كانت لكم بحال هاد الحالة غادي نديرو d de f égale x appartient à R بحيث أن x au carré plus x moins 6 أكبر من أو يساوي الصفر، et ضروري يكون لي دو كا x au carré plus 1 soit différent de 0.
هادو لي دو كا. يلا on va commencer tout d'abord par هادي اللي نحل هادي. نديرو 1 résoudre x au carré plus 1 égale à 0. x au carré plus 1 égale à 0 يعني x au carré est égal à moins 1. في هاد الحالة عندنا الاكس au carré ميمكنش يكون سالب، يعني الحل تاع هاد المعادلة غادي يكون هو المجموعة الفارغة. لونسومبل فيد هادي سميتها اونسومبل فيد، دونك ما عندش مشكل بالنسبة للمعقم. دابا غادي نشوفو بالنسبة للبسط. غادي نشوف غادي نحلو المعادلة باردون نحلو هذيك المتراجحة، يعني x au carré plus x ناقص 6 سوا أكبر من أو يساوي الصفر. هنايا عندنا معادلة من الدرجة الثانية. بالنسبة للمعادلات من الدرجة الثانية شنو غادي ندير؟ غادي نحلو الدلتا. قلنا الدلتا تساوي b au carré moins 4ac. هذه القاعدة يعني égal b au carré 1 حيتاش واحد معامل واحد ناقص 4 فوا a واحد فوا c moins 6 égale 1 plus 24 moins 24 donc est égal à 25. وفي هذه الحالة عندنا 25 اللي supérieur à 0 يعني الدلتا موجب. كنا من يكون عندنا الدلتا موجب غادي يكون عندنا جوج تاع الحلول. هذا يمكن لكم ترجعوا للدرس نتاع المعادلات من الدرجة الثانية غادي تعرفوا الحلول ديالو. ان توكا وغادي تلقاو ان شاء الله فيديو بالنسبة للمعادلات من الدرجة الثانية في القناة ونشرحوا فيه مزيان كيفية حل المعادلات من الدرجة الثانية. المجهول واحد قلنا عندنا حلين deux solutions. Donc x1 égale قلنا كتكتب على شكل moins b plus la racine delta sur 2a و x2 égale moins b moins la racine delta sur 2a. هادو هما الحلين اللي عندنا بالنسبة للمعادلة. بالنسبة للداتا تكون أكبر من أو يساوي أكبر بلوتو يعني عدد موجب. دونك يعني في هاد الحالة غادي يكون عندنا x1 égal moins b ناقص واحد زائد 5 على 2. لا غاسين كاري دو 25 هي 5. غاسين دلتا هو 5 يعني موان واحد زائد 5 moins 4 sur 2 ça fait 2. Donc x2 égale moins 1 moins 5 sur 2 égale moins 6 sur 2 ça fait moins 3. دابا شنو غندير باش نشوفو فين غادي تكون عندنا المتراجحة؟ قلنا المتراجحة باش نلقاوها موجبة شنو غنديرو جدول الإشارة تابلو دو فارياسيون. دونك هكا moins l'infini jusqu'au plus l'infini. عندنا القيمات اللي لقينا x1 و x2 c'est moins 3 et 2 والتعبير اللي عندنا ما عندناش جداع دونك غنديرو التعبير ككله x au carré plus x moins 6 هذا هو التعبير ديالنا. دونك هنايا فكي يساوي الصفر قلنا هنا غادي تكون عندنا بينات المجال إشارة أ هذا سين دو أ في هذه الحالة موجب يعني الإشارة ديالو عكس إشارة أ بلوتو. هنا العكس الإشارة ديالو غادي تكون سالبة وهنا إشارة أ بلس إي بلس. دونك فين عندنا هاد الحد يعني هاد لا فونكسيون فين كتكون موجبة كتكون في ما ناقص ما لا نهاية ناقص 3 وفي 2 زائد ما لا نهاية يعني دي دو اف في هاد الحالة غتساوي لنا x appartient à r بحيث بلوتو ما غاديش نكتبوها الاول ما غاديش نعاودو نكتبوها كلها استسمح يعني غادي نكتبو المجال ديريكتومون دي دو اف ايغال على شكل مجال ناقص ما لا نهاية ناقص 3 حيتاش او يساوي دونك غادي تكون داخل
اتحاد 2 تا هو داخل حيتاش أو يساوي أكبر من أو يساوي زائد ما لا نهاية. وهادو هما القيم اللي غادي يحققولنا مجموعة التعريف بالنسبة للمثال الثالث. كنتمنى ان هاد الامثله تكون فاتتكم وانكم غادي تقدروا تستطيعوا انكم تحلوا تلقاو مجموعه تعريف بطريقه سهله. هو الحاجه الوحيده اللي خصكم تركزوا عليها هو تشوفوا مزيان. قلنا عندنا دو كا انترديت، لي دو كا انترديت اللي شفناهم اللي هما عندنا الجذر ما خصوش يكون سالب، يعني دائما ما داخل الجذر غادي يكون موجب. دائما يكون عندكم الجذر، اول حاجه ديروها كتاخذوا تاخذوا الجذر وديروه اكبر من او يساوي صفر. الا كانت عندكم داله لا جذريه يعني اون فونكسيون ايراسيونيل، توجور مجموعه التعريف كما شفنا في الدرس وغادي تلقاوه في صندوق الوصف وغادي يطلع لكم في اون سوجيستيون في لا فيديو. دائما قلنا اون فونكسيون ايراسيونيل مجموعه التعريف ديالها هو x appartient à r بحيث ان ما داخل الجذر يخالف اكبر من او يساوي صفر، عفوا ما داخل الجذر يكون موجب. وبالنسبه اللي كتكون عندنا فونكسيون على شكل في اللي يكون فيها راسيونيل يكون فيها المقام، هذيك دائما قلنا x appartient à r بحيث ان المقام يكون يخالف الصفر. علاش؟ حيتاش ما يمكنناش نقسموا على الصفر، لا ديفيزيون سور زيرو سي امبوسيبل، دونك دائما المقام خصو يكون يخالف الصفر. هادو هما الحالات اللي عندنا، وان شاء الله يكون يفادكم هاد لا فيديو. وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتدعموني وديروا جيم لا فيديو باش هكا يوصلكم كل جديد، وكل درس ان شاء الله نحطوه نفصلوه بالتفصيل. وشكرا.